الشخير ليس عادة مزعجة وحسب، والحل لا يقتصر على النوم بعيدا عن باقي أفراد العائلة، فالشخير قد يكون دلالة على الإصابة بأمراض عدة، وتجاهل هذه العادة قد يؤدي إلى تفاقم المشكلة. بشكل عام يصيب الشخير 45% من الناس بصورة متقطعة، 25% منهم بصورة يومية، وغالبا ما تتطور حالة الشخير أثناء النوم لتسبب توقف التنفس لمدة قد تصل إلى 10 ثوان. ومن يعاني من تقطع التنفس أثناء النوم يقوم باستهلاك كمية أقل من الأكسجين، ما قد يعرضه إلى الإصابة باضطراب نبضات القلب وارتفاع ضغط الدم وتضخم القلب، كما يقلل من قدرة الإنسان على القيام بواجباته بنشاط في اليوم التالي. بالإضافة إلى ذلك وجدت دراسة سابقة علاقة بين الشخير وظهور إشارات أولية لمرض السكري، لذا حذر الأطباء الأشخاص الذين يعانون من الشخير من تجاهل المشكلة، وشددوا على ضرورة مراجعة الطبيب لعلاجها. أما الحلول المقترحة فتتفاوت بين تعديل وضعية النوم واستخدام جهاز يساعد على توسيع المجرى الهوائي يدعى CPAP. أما الحالات المتقدمة فتستدعي تدخلا جراحيا. آسيا صفي الدين، العربية.